هو سانسون عتبوب سوى امتحانات هساي متيس ما عرفني ابد. عيني روح الله كريم. السلام عليكم استاذ. استاذ ادخل تسوي. لا حبيبي ميوتي وين استاذ؟ شو السالفة؟ اني هاي من محمي امية، هاي من مدرسة، ما عرفني؟ لا حبيبي ما اعرفك والله ما اعرفك، ميوتي. ابداع جهالك ما تعرفني؟ قاعد يا جل ماني جهلاني مين؟ عليك الله ما تعرفني؟ بالعباس ما اعرفك، نعل على والدي اللي يعرفك. والله ما نعل على تعرفني؟ والدي اللي يعرفك، بالحسين بالعباس ما اعرفك، ما اعرفك، ما اعرفك. فنون الرد. إذا قال لك شخص ما أنا لا أتشرف بمعرفتك، اهدأ وركز وقل له أنت ليس لديك شرف من الأساس. ضم قصف جبهات.